تقول للي تبرع لك بالسله الغذائية؟ رحم رمضان. الله والديه وجزاه الف خير. بسم الله الرحمن الرحيم، ورمضان مبارك على جميع الأحبة في محافظة واسط. حملتنا اليوم اللي تخص السلة الغذائية الرمضانية راح نقصد بها فئة العمالة، ذولا الفئة المظلومة المحرومة اللي أغلبيتهم كبار بالسن، شباب ما عندهم فرصة عمل، ما عندهم رعاية اجتماعية. مثل كل سنة تعودنا أن نوزع لهم السلة الرمضانية قربة لله وبثواب المتبرعين. نقول الحملة هذه والحملات السابقة والحملات اللي نريد نقوم بها ما راح تصير لولا كرمكم وتبرعكم. ننتظر منكم مساهماتكم وتبرعاتكم من أجل أن نستمر بهاي الحملة الإنسانية ونقصد فئات أخرى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك ويحفظ ويرعى كل من ساهم بالسلة الغذائية هذه اللي اليوم نوزعها وبالسلات الماضية. شكرا لكم، شكرا لإنسانيتكم. ابقوا وياي وشوفوا عملية التوزيع شلون راح تكون على فئة العمالة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللي يتبرع لك بالسله الغذائية الرمضانية. الله يعطيكم ويعطينا ابو العانة او يستر عليكم ان شاء الله ويوفق عليكم. شو تقول للي يتبرع لك بالسله الغذائية؟ يابا الله يعطيهم ويرزقهم ان شاء الله بجاه الحسين. تقول للي يتبرع لك بالسله الغذائية الرمضانية. مأجور ورحم الله والديه، الله يوفقه ويبارك فيه.